السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حمين في درس جديد في لا فورماسيون ديال جي دو يو او بيان جي او جافا اونتربريز ايديسيون. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نكريو ان بروجي ان ويب بروجي ونحاولوا نشوفوا لا نوسيون ديال لي سيرفليت ولا نوسيون ديال لي كونتونور ويب. Bon, les conteneurs web ou bien les serveurs web et les serveurs d'application, la différence entre eux, غادي نشوفوا ان شاء الله في فورماسيون ماشي فورماسيون اخرى في الدرس الجاي ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا غير لا نوسيون ديال السيرفليت وباش جات لينا لا سيرفليت. بون باش ما نطولش الشرح، السيرفليت هو واحد نوسيون جات بها جي دو يو جافا انتربريز ايديسيون باش تجيري ليا ولا باش تلعب ليا الدور ديال ان سيرفر. كيف ما كتعرفوا ان سيرفر كيرسوا دي روكيت soit HTTP, soit FTP, ça dépend du protocole utilisé. Donc en général, qui reçoit des requêtes, qui dit واحد le traitement qui fait la réponse. Donc هذا هو le rôle اللي كتحاول ديرو لي سيرفليت في un programme J2E. Donc في l'architecture MVC, c'est-à-dire model view controller, la servlette كتلعب ليا الدور ديال un contrôleur. C'est-à-dire هو هذاك المايسترو وبيان هذاك البوليسي اللي كيوقف في الرون بوان وكيعطي لوكي للطوموبيلات وداكشي. المهم حاولوا تفهموا بهاد لي نونس. جينيرالمون ان الكونترولور في موديل ان في سي كيف ما قلت لكم هو داك المايسترو اللي كيحاول يدير لا ليزون اونتر لو موديل اي لا بريزونطاسيون سيتادير لي فيو. بون ان شاء الله غادي تحاولوا غيبان الدور ديال لي سيرفليت وشنو هما لي سيرفليت ان شاء الله ابري. بون في تيرم جافا سيرفليت هي واحد لا كلاس جافا. سيرفليت ما هي الا واحد لا كلاس جافا اللي كتيريتي من واحد الانترفاس وبيان واحد لا كلاس ابستراكت اللي كتسمى سيرفليت. المهم دونك باغ اكزومبل حنا الا بغينا نخدمو ب HTTP سيرفليت، دونك كلاس جافا ديالنا هي السيرفليت، هي واحد لا كلاس جافا اللي كتيريتي من HTTP سيرفليت. وكيف ما كتعرفوا ان لو بروتوكول HTTP كيكون فيه بزاف ديال لي ميثود، باغ اكزومبل الجيت البوست البوت ديليت تراس اكسيتيرا. بون غنحاولوا حنا نديرو لامبليمونطاسيون ديال اون سيرفليت ونحاولوا نشوفوا لي دو ميثود الجيت و البوست. دونك جينيرالمون لا ديفيرونس انتر الجيت et البوست سي كو الجيت لي بارامتر كيكونوا فيزيبل في اليو ار ال، باغ كونطخ البوست كيكونوا لي بارامتر انكلو في البادي ديال الروكيت. بون باش ما نطولش عليكم الشرح غنحاول نكري ان بروجي ويب. دونك ما عليكم الا تمشيو للانترفاس اكليبس. حاجه اخرى، شفت دي كومونتير كوم كوا انني كاين شي حوايج اللي كنجرب عليكم فيهم بحال المين. علاش جربت فيها؟ حيت باش تخدم بان موديل ديال المين كتدير خاصك تكون عندك درايه مسبقه في لا بروغراماسيون اول حاجه. ثاني حاجه خاصك تكون كتعرف كيفاش بروغرامي ان بو في المين، كتدير في المونغو دي بي الاكسبريس لونغولار او نوت جي اس، حيت ما يمكنش تجي نيشان وتحاول تابليكي الموديل. دونك ملي كتدخل عندي لا فورماسيون ديال المين كنعتبر انك ديجا عندك واحد لي زيدي على هاد لي لونغاج يوتيليزي. اي كوم لو كاف جي دو يو، جي دو يو ما يمكنش لك تجي وتانتيغري لا فورماسيون ديريكتومون بلا ما تكون عندك واحد لا نوسيون ديال جافا. مادام كتعرف تكودي بجافا الا غيكون عندك او مينيموم اكليبس. بون هذا ما يمنعش انني ندير واحد التيتوريال الماجي ان شاء الله اللي غيكون حول البروغراماسيون حول الكونفيغوراسيون ديال الاكليبس، هي الكونفيغوراسيون ديال تومكا. بون كنطول انني كثرت الهضره بزاف في التيتوريال، مي غا باش نشرح شويه كيفاش غادا الامور. دونك نرجعوا لا فورماسيون. دونك غتجيو لا بارتي ديال النافيغاتور ديال لي بروجي، كليك دروا نيو دايناميك واي بروجيكت. غتطلع لكم هاد الفenêtre، غتسبيسيفيو لو نون باغ اكزومبل first application servlet. غتخليو هنا لا كونفيغوراسيون كيف ما هي. بون هنا باقي ما كاينش الكونفيغوراسيون، هنا غتحاولوا تسبيسيفيو تومكات. ان شاء الله في التيتوريال الجاي ان شاء الله غنحاول ندير الكونفيغوراسيون ديال كيف ما قلت لكم ديال l'environnement دو travail. next غتحاولوا تجينيريو لو فيشي web.xml and finish. نحاول نبروفيتي لو طون ديال التيليشارجمون ديال البروجي ونشرح اشنا هو ان كونتونور ويب. ان كونتونور ويب ou bien تومكات، غالبا غتسمعوا تومكات جيبوس في لا بروغراماسيون ديال جي 2.
Bon, كاين واحد la différence entre un conteneur web, un serveur web et un serveur d'application. نحاولوا نشوفوا حنايا un serveur web اشنا هو. Un serveur web généralement هو واحد serveur ou bien واحد l'ensemble ديال les programmes اللي كترسوا واحد les requêtes HTTP ou bien des requêtes web كدير واحد le traitement كتصيفط la réponse. هذا هو le rôle ديال un serveur web. جات Tomcat incluait le serveur web, donc Tomcat qui exécutait les requêtes web plus واحد الكوش ديال جافا. دونك Tomcat كيكون فيه واحد لو موتور جافا باش كيعرف اشنا هما لي روكيت يعني دي بروغرام جافا بلوس ان سيرفور ويب اللي كيمكن لي انني نغوسوا دي روكيت ويب وندير تريتمون صيفط لا ريبونس بجافا. كاين عاوتاني اي جي بي اش بي او بيان وومب و غيامب لو ميم تروك كو Tomcat c'est-à-dire كيكون فيهم واحد لو سيرفور ويب اباتش اون جينيرال اي كتكون فيه واحد لاكوش c'est-à-dire موتور بي اش بي بي اش بي بالنسبه لاي جي بي اش بي توم غيامب اي لومب. بون هادي واحد حتى هي ان شاء الله غتكون واحد الدرس جاي ان شاء الله عليها. دونك هنايا نجيو للسورس نحاولوا نكريو لا سيرفليت ديالنا. قلنا ان السيرفليت هي واحد لا كلاس جافا. دونك بور اورغانيزي لو ترافير نحاول ندير واحد لو باكيج. لو باكيج كنيتيليزيو جينيرالمون بور اورغانيزي لو ترافاي ديالنا كيف ما قلت. دونك غيكون كونت بوان اب خالق وقلت لكم ان السيرفليت كتلعب الدور ديال الكونترولور. دونك ما علينا الا نديروها في بارتي ديال الكونترولور. هنا غنحاول نكري واحد لا كلاس جافا اللي غنسميها first servlet. بالنسبه لا كرياسيون ديال لي سيرفليت خاصكم تعرفوا انه كاين دو ميثود باش تكريو دي سيرفليت سوا اون يوتيليزون دي انوتاسيون c'est-à-dire هنايا غتجي غدير ويب سيرفليت وتخدم بلي انوتاسيون هي غدير هاد التريتمون اللي غندير دابا كامل سوا غتيريتي من لا كلاس او بيان extends http servlet. دونك هادي كتعتبر انها عندي سيرفليت. كاين واحد دو ميثود اللي كاينين في لا كلاس http servlet اللي كيتسماو وجينيرالمون كيف ما قلت لكم انا البروتوكول http كيتريتي دو روكيت get و post. دونك غنحاول ندير لا ميثود كي اكزيست ديجا دو get et دو post. هاد لي ميثود دونك كيكونوا protected void ما كيعطيو لا ريبونس لا والو يعني type de retour void ce sont des procédures et même le cas بالنسبه لدو post. donc protected void دو post c'est pas la peine. هنايا قلنا ان شاك روكيت كترسوا واحد chaque méthode كترسوا دي روكيت وكتصيفط دي ريبونس. دونك لي روكيت ديال http servlet. دونك http servlet request وكتصيفط لا ريبونس http servlet response لا ريبونس. لو ميم كار يكون بالنسبه للبوست. دونك هنا ما غنحاول ندير حتى تريتمون بالبوست. دونك يسيفي انني نعيط على الميثود دو جيت ونصيفط لها لي ميم بارامتر ديال الريكويست اند ريسبونس. بالنسبه للجيت غنحاول نافيشي واحد لو ميساج كي بازيك كي سابيل hello world. دونك غنحاول ريكوبيري لو فلي دو فيتور كي سابيل print و writer output وغنحاول نكتب في لا ريبونس c'est-à-dire res.get و writer. هادي باش نكتب لا ريبونس ديالي. هنايا غنحاول ندير دونك غيكون عندي واحد ليكسيبسيون كي سابيل input output exception حيت غنحاول ندير ليكريتور ديالي في ان فلو دو دوني اي لو ميم تروك غيكون بالنسبه لدو بوست حيت دو جيت كتلونسي ليا الانبوت والاوتبوت اكسبشن. دونك قبل غنحاول ندير res.set context set content type يعني غنحاول هاد التكست او بيان سي ان تيب دونكوداج يعني غنقول لي هاد لو تكست اللي غيتسبيسيفا لي هنا خاصو يكون سو فورما HTML باش نقدر نكتب دي باليز HTML. دونك باش نكتب في الفلو ديكريتور يعني دو ريبونس ما علي اين نيتيليزي لا فونكسيون كي سابيل print len ونحاول نافيشي ان ميساج ديال basic hello world h and out close باش نسد الفلو دو دون. نحاول
نلونسي واحد ليكسيبسيون كيسابيل سيرفليت اكسبشن او كاو كان ايرور في لا سيرفليت اكسبشن. اي لو ميم تروك غيكون بالنسبه دو بوست. الا ديماريت لو بروجي ديالي نورمالمون ما خاصو يعطيني والو. علاش؟ حيت البروغرام ما عرفش ان هذه سيرفليت. واخا انني ايريتيت من لا كلاس سيرفليت اش تي تي بي سيرفليت، البروغرام ما عندوش لاكسي لهاد السيرفليت. دونك واخا نعيط ليها بلو نون ديال فيرست سيرفليت، بالنسبه ليه ما غيريكوبيريش، ما يعطيني والو واخا نعيط بلا ميثود جيت. علاش؟ كيف ما قلت لكم، لان البروغرام ما عارفش اشنا هي فيرست سيرفليت. دونك هنا فين كيجي لو رول ديال ليكسامل لو ويب اكسامل. مي افون تو خاصنا نحاولوا نشوفوا اشنا هي لاركتيكتور اللي نسيت انني ما شرحتهاش في الاول عذرا. بون لاركتيكتور ديال ان فيشي او بيان ان بروجي جي دو جو كيتكون من 3 دوسي. نساو هاد السيتينغ. بون البيلد كيكون فيه كلاس، دوسي ديال الكلاس اللي كتكون فيه لا كومبيلاسيون ديال لي كلاس ديالي، سيتادير دي فيشي بوان جافا. هنايا كتكون عندهم الكومبيلاسيون بوان كلاس، يعني هنا كيكون البايت كود. نورمالمون غيكون شي حاجه. بون سي ان بايت كود، يعني ان كود نون ليزيبل. السورس هنا فين كندير الكود ديالي جافا. في الويب كونتنت مسميه يعني الويب الكونتوني الويب. هنا فين كندير لي فيشي جي اس بي با مال دو تروك. هنايا ملي كنحلو كنلقاو دو فيشي ميتا انف نساوه دابا. الويب انف كيكون فيه ان دوسي كيسابيل ليب، وهنايا يعني جاي من ليبراري هنا فين كيكون عندي لي جار. والويب اكس ام ال اللي مسؤول على لا كونفيغوراسيون ويب ديال البروجي ديالي. C'est un fichier XML qui contient des balises XML. Pardon. Par exemple, parmi les balises, il y a une welcome file list. هنايا كنحاول نسبيسيفي لي فيشي اللي يقدروا يكون عندهم لو نون. باغ اكزومبل ديال لو ديماراج. هنايا يعني الا درت في الويب كونتنت index.html نورمالمون كيكون هو البوان دو ديماراج. باغ ديفو كيكون ديفولت او بيان index. اندكس يعني الاغلبيه ديال لي بروغرام كيوتيليزيو اندكس كوم بوين دو ديماراج. يعني ملي غيدخل الويب كونتنت البروغرام ملي غتلونسيه اول مره غيدخل الويب كونتنت غيلقى اندكس بوين اتش تي ام ال اتش تي ام جي اس بي غادي لونسي. هنايا كنيوتيليزيو هاد لي باليز الا كان باغ اكزومبل عندنا لو بوين دو ديماراج ديفيرون لداكشي اللي مديفيني كوم ديفو في لو بروجي. باغ اكزومبل هنايا باغ اكزومبل الا درت بروفايل بوين اتش تي ام ال باغ اكزومبل الا سيبريميت هادشي ودرت هنا بروفايل بوين اتش تي ام ال، واخا يلقى هنايا index بوين اتش تي ام ال ما غاديش يلونسي، حيت بوغ لوي لو بوين دو ديماراج ديالو غيكون هو البروفايل بوين اتش تي ام ال. دونك هادشي ما عندنا ما نديرو به دابا. باش البروغرام ديالي يعرف انه كاين واحد السيرفليت كنيوتيليزي واحد لي باليز كيتسموا سيرفليت، يعني دي باليز دو كونفيغوراسيون، وكتسبيسيفي لو نون ديالها بار سيرفليت نيم. سيرفليت نيم غتكون عندنا هي باغ اكزومبل فيرست، وغتعطيها لا كلاس. دونك سيرفليت كلاس. سيرفليت كلاس غتاخد لو شومان ديالك اللي كاين هنايا، اوب بوين لو نون اللي هو فيرست سيرفليت. سالينا لا بروميير كونفيغوراسيون. دابا خاصني نسبيسيفي لو ار ال. دونك غنجي لسيرفليت مابينغ يعني باش ناسوسي واحد لا سيرفليت لواحد لو ار ال باترن. لو ار ال باترن هو هاد لو لين اللي غنعيط عليه هنايا. باغ اكزومبل اي لين كنديرو هنايا كندوموندي واحد الريسورس، يعني اشنا هي لا ريسورس او بيان اللين اليو ار ال اللي غادي نحاول نتريتي به هاد لا سيرفليت. باغ اكزومبل غندير اليو ار ال باترن. باغ اكزومبل اي حاجه كتسالي باغ اكزومبل باغ اكزومبل hello سي نابورت كوا مي. السلام عليكم. بون كنوقع لي واحد الكراش في السيستم، يكفي انه الا خليتو هيلو غيوقع لكم واحد البروبليم في لونسمون ديال السيرفر. دونك حاولوا ديروا سلاش جلي اوبليي وليغور بقيت كنقلب انا في حوايج اخرين سوف انني كان عندي بروبليم في الويب اكس ام ال. دونك ما تنساوش هاد لونتي سلاش هاد سلاش. بون ماتنون اش غيوقع؟ دونك من غيشوف سلاش هيلو عندي في اليو ار ال غيمشي غيقلب ليا غيمشي من هنايا غيجي باغ اكزومبل غنحاول نلونسي لو بروغرام باش نشرح لكم. دونك مشى ليا كلشي يعني ايرور بسيطه، يعني تقدر تكلف كثيرا كيف ما كيقول. بون هنايا غادي نحاول ندير هلو.
هو عطاني هلو وورد. دونك كيفاش وقع؟ انا ملي سبيسيفيت الغوسورس مشى جا الويب اكس ام ال، لقى سلاش هلو. مني جا كيشوف اليو ار ال فوالا سلاش هلو، كيمشي كيقلب في السيرفلت 2 هي الفيرست، كيمشي كيقلب على لي سيرفلت شكون هي اللي سميتها فيرست، هي هادي فوالا لقى سميتها فيرست، كيمشي كي اكزيكوتي لا كلاس فيرست سيرفلت، يعني كيمشي لو باكيج كوم عبد الخالق كونترولور وكيحاول اكزيكوتي لا فونكسيون. هنايا جات الروكيت بالجيت كيدخل الفونكسيون سورس كوم عبد الخالق كونترولور فيرست سيرفلت، ملي كيدخل كيلقى لا فونكسيون دو جيت وكي اكزيكوتيها. هذا هو الفونكسيونمون ديال الويب اكس ام ال ملي كيغوسوا البروغرام او بيان ملي كيغوسوا السيرفر تومكات واحد الروكيت. بون نتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون مفهوم. ان شاء الله في الدرس الجاي غادي نحاولوا نكريو اون فورمولير بالسيرفلت ونحاولوا نشوفوا شنو هما لي بروبليم اللي جات لينا بهم السيرفلت. بون هذه الفورماسيون ان شاء الله غادي تكون طويله طويله طويله، وما تنسوناش بالدعاء، وما عليكم غير بالصبر، بارفوا كيوقعوا دي زيرور وداكشي. بون كيف ما قلت لكم ان هاد الويب اكس ام ال هو لو بوين ديماراج ديال لو بروجي وكيديبلوي في السيرفر، دونك الا كان فيه ان بروبليم يقدر يتوشي ويكون ان بروبليم في اللونسمون ديال تومكات ديالكم. خذوا بعين الاعتبار هاد النقطه وما تنسوناش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.